هاجر بودراع زادت في 1992 في قنيطره، وتمشي هي ووالديها تعيش في الطاليان على 5 سنين. عائلة جد متواضعه، ومن الصغر هاجر الحلم ديالها كبير وباغا تخطف الاضواء. هاجر كتقرا مزيان، ولكن العراقيل دغيا بداو يبانوا. الفلوس قلال بزاف، سيده محجبه، donc الشوفه ناقصه. ولكن هاجر هدف واحد في دماغها وحالفه حتى توصل. هاجر غادي تشد الباك بواحد النقطة عالية وغادي دوز la fac في ترينتينو في الشمال الايطالي. واحد المشكل ما كانش ضاربه له الحساب، غادي يخرج في الطريق. تدفع la bourse وما غاديش تخرج لها، حيت هاجر ديك الساعات ما كانش عندها الجنسية الايطاليه. هاجر غادي تصدم وحلفات حتى حاجة ما غادي تهبطها. غادي تلقى خدمة وغادي تقرا في la fac ديال ال droit، ما يبقى عندها الوقت لوالو. ولكن هدف واحد. اللي كان كيسولها شنو باغا ديري، كانت تقول باغا نكون قاضيه. كلشي كان تيضحك عليها، قاضيه مغربية مسلمة وبالحجاب، كي درتي ليها؟ لكن هاجر كانت مسلحة بالايمان القوي ورضات الوالدين والمثابرة كل يوم. الا تجمعوا فيك هاد ثلاثة عمرك تخيب. المهم هاجر غادي تشد الماستر في ال droit وغادي دوز ال concours ديال القضاة اللي كيدوزو غير النخبة في طاليان. نهار ال concours مشكل اخر، كلشي كيطلع فيها ويهبط، كيفاش وصلت حتى لهنا وغادي تولي قضيه؟ فوقاش؟ اين ساعه؟ هاجر دوزات ونجحات. دابا قولوا لي شي كلمة في حق هاجر.